عندما رجعنا إلى معسكر جباليا انصدمنا في المشاهد التي نراها، دمار منازل سويت بالأرض بالكامل بالكامل. جمجمة وأشلاء. هيا معي. حسبي الله ونعم الوكيل، مقابر ناس مدفونة تحت. بعد 20 يوم رجعنا على دورنا، ما لقينا دور. هي الدور حواليك شايفها؟ هيو فيش، هي اللي طلعته اواعي اولادي بس، هاي اللي قدرت اطلعه من حالي كله. وحسبي الله ونعم الوكيل، اكثر من هيك الواحد ما بيقدر يحكي ولا كلمه. الحمد لله. يا رب ما يصير اشي يا رب. رجعنا لقينا هاي ما ولا حاجه، هاي هاي واحد ما حتى مش عارف ايش يطول، ايش يطول ولا حاجه. شردونا، بهدلونا، جوعونا، نكبونا، مش عارف الواحد وين نروح، وين يروح الواحد. فيش، خلص الشمال، يعطيه العافيه.